عليكم قلت هكتار. ان شاء الله فهمتوني. والله مشتاق يعني عليكم، والله مشتاق مرة مرة. السلام عليكم. يعني شعراتي بس مو صار كتكوت، كان في المري كان يبين مرة كتكوت، ليش هيك صار؟ دقيقة دقيقة. حبيت تفاح منجري مانجو تفاح، حبك مانجو تفاح، حبك يعني تفاح. هذه معناته مش فاهم شنو، بس أغنية حلوة. ايه حبك رفح قلبي مانجو تفاح، عمري مانجو تفاح. أعرف مانجو وأعرف التفاح، بس شو دخل الحب مش فهمت. يعني يقول حبك مانجو تفاح، يعني قصده يعني هو شجرة، نفس شجر، يعني مو في حساس. هلا فهمت، يعني هو قصده شجر، يعني عم في الأغنية عم تقول أنت نفس الشجرة، نفس المانجو، نفس التفاح، نفس هذا الشجر، أنت مش في حساس، مش في رومانسية، مو في أي شيء، أنت هيك يقول. كنت أفكر هذا أغنية رومانسية، هذا أغنية مو رومانسية، دراما. الله فهمت شنو أغنية يقول مش يعني حبك نفس تفاح أمي، لا مو أمك. أمك شنو؟ لا لا لا، حبك شنو أمك؟ منو يقول أمك؟ حبك لذيذ. أصلا لذيذة نفس التفاح. أقول لكم إذا شفتوا حب نفس تفاح ونفس المانجو وتفكرون اللي لذيذ تبغون تاكلون، أقول لكم عليكم هذه مو راح يشبعكم. إيه مش راح يشبعكم، عشان الحب يبين عليكم كتكوت لا تاكلون، يعني لا تصيروا حبيب. هذه مو يشبع، لازم نفس الخبز نفس الدجاج. إيه شنو هذه؟ عشان الرومانسية تفاح. زي مثلا أنا جوعان، أكلت تفاح، أكلت مانجو، هذا يشبعني؟ لا مستحيل، لا ما يشبعني. شو لازم أكل؟ خبز. إيه أغنية لازم يصير حبك نفس الخبز. شنو تفاح؟ هذا مو يعرفوا شي.